Salam mes chers abonnés, معكم cuisine de شازا. اليوم حندير لكم ان غاتو سون كويسون، حلوه بدون ما نطبخوها في الفرن، بارده منعشه، مازالنا توجور سخانه مالغري رانا لا فان سبتمبر. فوالا دونك لهاد الحلوه تحقوا دي بودوار، عاملين لكم في السله كيما راكم تشوفوا فيهم، ودي بودوار تاع الجزائر بلا ما تشرو دوك لي بودوار تاع ليترونجي، فريمون بنان هايلين. فرانشمون يسون اكسترا. زعما كنت نوتيليزي هادوك تاع ليطالي، مي دوكا تاع الجزائر كما يقولوا صنع بلادي توب. عندكم ان مول بيان سور اغراتان تاع الدجاج، عندكم هنايا لا بودر شونتيي طلعتها كي لا بودر شونتيي مع كيله تاع ما بارد. فوالا انا ندير ما بارد باش يجي خفيف، تحبوا ديروا حليب ديروا حليب. هنا هاد الخليط هذا اللي كنت تشوفوا فيه هاد لو سيرو، هذه سي اون استوس انا من عندي اون فات كونت كي نخدم المعجون تاع السفرجل، هذوك القشور تاعو نخدمهم من جولي، ومن بعد هذيك لا جولي كي نحب ندير سو جور دو غاتو وين نبيبي فيه لا جينواز ولا نبيبي فيه مي بودوار، دونك نقطعوه بشويه ماء ونتحصل على ان سيرو نون سيلمون شباب وبنين ومخدوم في الدار. وهنا عندكم نجي باناكوتا. هاد الباناكوتا كيفاش تحصلت عليها؟ هذه انا درتها من راسي، دونك جي بري اون بواط تاع بطوش، هذه ديت الباطا تاع بطوش بور كويسون اي باتيسري. هاد الباطا طلعوها تخلوها تبرد بيان، طلعوها بالباطا كي تطلع تزيدوا لها كيما انا هنايا درت الباطا هذه تاع بطوش، درت لها 4 بايت تاع باناكوتا، هاي اللي تتباع في الاسواق، باناكوتا نابي فرومواز. دوك نشوفوا كيفاش جو في فير لو مونتاج، كيفاش نطلع الحلوه تاعي. الوغ هاي ليك الطبقه الاولى تاعي تاع لي بودوار، بعد ما غطستهم هنا في السيرو شغل دخلوا تمتم خرجوا، ما تبطاوش باسكو الا تشخشخ بزاف ومن بعد سي با بون. هاي ليك ديروا لي زيتاج، ما تحسوش تفهموا كيفاش، باسكو علاه سي ان غاتو بعد يتقسم يبان كلش كيف مام الا تكسروا لكم ولا حبيتو تبيسو سي با ان بروبليم، ومن بعد باسكو فوزالي لو كوبي هكا اون مورسو ما يبانش. دونك كي درنا هاد ليطاج، دوك ندير ليطاج تاع لا كريم شونتيي. هنا بعد ما درت لا كوش تاعي ولا ليطاج تاع لا كريم شونتيي، زدت شمخت لي بودوار تاعي في لو سيرو تاعي تاع السفرجل ووسيتهم. فوالا باسكو كاين بزاف يتكسروا لي هاد الخطره، شغل كي شريت لو باكي شي با واش صرالي، بون معليش سي دي خويا كيغيب، مي كيما قلت لكم ما عندكم حاجه باسكو بعد تقسموه كي يبرد يشد روحو يجي كلش تري بيان. دونك نزيد لا كوش دو باناكوتا، هذه لا كوش تاعنا تاع باناكوتا. دونك نزيدو لو ديرنيير ايطاج تاع لي بودوار ونكملوها ونوريلكم كيفاش نديرو لا ديكوراسيون. الوغ بعد ما كملنا لا كوش تاعنا تاع الباناكوتا، زدت شمخت لي بودوار تاعي في لو سيرو تاع السفرجل اونكور اون فوا، درت ليطاج الاخراني تاع لي بودوار. هنا راكم تشوفوا هذه سي جولي تاع لي فريز، هذه كي يكون الوقت تاع لي فريز كي طيبوا معجون تاع لي فريز طيبوه بالكيله تاعو تاع السكر، زيدوا لها شويه السكر زياده، صافي جي طيبوه عاقد، ومن بعد نحوا الحبات تاع لي فريز واستحفظوا بهاد في الكونجيلاتور، خبوها هاد لا جولي تاع لي فريز. هاي اللي كيما كتشوفوا بازاپ انا كيكونوا لي ناكلوا لا كريم في الدار ولا توجور نزيد لهم شويه من الفوق دي ديسير بازاپ كيما اليوم ما شافوا لي بالكم لا كولور هذيك لا كريم شونتيي تاعنا، زدت لها اون بون كونتيتي تاع لا جولي دو فريز وزدت دربتها، راهي لا كولور تاعها تقدر تقول موف كلير. دونك نزيد هاد لا كوش هنايا. دونك عندنا شونتيي اون كوش تاع شونتيي نورمال بو شونتيي سيك، اون دوزيام كوش دو باناكوتا، اي لا تروزيام كوش حتكون عندنا كريم شونتيي و فريز. دونك لا كولور ماهيش حتكون وحده بيضاء، وحده في الكريمي، وحده فيها موف فريمون تري كلير. هاي ليك اون فا ليتالي وتشوفوا النتيجه. الوغ هاوليك الغاتو تاعي بعد ما درت له لا ديرنيير كوش تاع شونتيي غو فريز بلا جولي دو فريز، نابيت شويه بجولي دو فريز اللي قعدت لي، درت هادوما للقرمشه هاد الفيولي هادو. دوك نفهمكم وشنو هذا. اون فان كونت سي دي ماكارون que j'ai préparé ça fait pas longtemps وما ريوسيتهمش، مازال ما تقنت لا تكنيك تاع لي ماكارون. دونك اوليو ناكلهم كامله ولا نرميهم ولا بيسكاهم كامله لوز، واش درت كونجليتهم وكي نسحق هكا بور لا ديكوراسيون نفتت وندير
la décoration تاعي voilà avec des pépites on va dire de macarons voilà mettez لكم ثاني une astuce كيما نشرح لكم شنو macarons ما تروحوش كاع تاكلوهم تخبوهم في الكونجيلاتور voilà كي تسحقوهم ردوهم هكا دقدق وخدموا بهم لي ديسير تاعكم سورتو هكا فخوا لي غلاس اي تو فوالا نعاودو نولي معكم كيما يقولوا في صحن التقديم. مساء الخير عليكم. هاوليك لو غاتو بعد ما خليته بات ليله كامله اي اون فا دير توت لا جورني تاع اليوم. سنيت حتى جات ما سور سا طوب بيان سي سون انيفرسير اليوم ساره الياس يانيس ان شاء الله كل عام وانت بخير يا اختي العزيزه. هذه هي تقدروا ديروه تاكلوه مع ولادكم نورمال كوم il est présentable comme gâteau d'anniversaire. هاي ليك ها غير بالشمعه فوالا كيما نقول لكم انا الكوزينه تاعي جدو بسيطه ني ترو دو ديكوراسيون ني ريان فوالا نخليكم كل عام وانت بخير يا اختي. ريفوار فوالا احبائي هاوليك لو غاتو بعد ما قسمناه شوفوا لي زيتاج اون ديري باني جينواز هما سي سولمون دي بودوار. هامليك لي زيتاج تاع الكريمات تاعنا اللي درناهم باناكوتا شانتي ناتور اي شانتي بلس جولي دو فريز والفوقه لي بيبيت تاع الماكارون اللي حكينا عليهم. دونك هاوليك ها مام كي تاكلوه ما يتفتت ما يتقسم ما والو. ها ريغاردي ها فريمون سي ديليسيو سي بون نيسبا.